السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مجاهد الضيف من قناة بروز اون ذا جو. قبل ابدا هذا الفلوج ابغى اقول لكم على شغلة كثير منكم يمكن ما يعرفها، اللي هو ان اليوتيوب ما يرشح الفيديوهات للناس انهم يتابعونها اذا كان عليها لايكات قليل، فاعطني لايك واتمنى ان الفيديو هذا بيعجبك. ويلا نبدأ. يقال ان هناك اول مرة لكل مرة، وكل واحد فينا اكيد قد جاه وقت انه جرب شيء لاول مرة في حياته، سواء اكلة جديدة، مشروب جديد او شيء من القبيل. اذكر الى الحين اول يوم جربت فيه كوفي كنت اقول شلون الناس يصرفون فلوس عشان يشترون الشيء المر هذا، والحين يومي ما يمر الى ما اشرب 3-4 اكواب من القهوة اليوم. لا وصاير اتلذذ فيها واعرف الانواع واعرف ان هذه القهوه زينه ولا ذي القهوه مي بزينه. شاركني في الكومنت وش اخر شيء جربته، شيء جديد في حياتك، وكيف كان شعورك. ففي هذا الفيديو راح اعرض لكم 5 اكلات انا جربتها للمره الاولى في حياتي، وراح اشارككم بشعوري فيها سواء كانت زينه او ما كانت زينه. رقم 1 التوفو المعفن. سكان شرق آسيا يعشقون شيء اسمه توفو، يحبون يحطونه في الأكل، يحبون يأكلونه حاف. وفي الواقع التوفو يعتبر من المصادر الجيدة للبروتين خصوصا للناس النباتيين، فهي أكلة مفيدة، يعني تراها أكلة مفيدة. وأنا شخصيا ما عندي مشكلة مع التوفو، أنا عندي مشكلة مع التوفو المعفن. إذا كنت تتمشى في الصين أو في هونغ كونغ راح تواجه هذه الأكلة يبيعونها على قارعة الطريق وتسمى بالتوفو المعفن، والتسمية هذه ترى ما جت من فراغ، هو فعلا ريحته معفنة. من يوم تدخل الشارع وهالشارع هذا يبيع توفو معفن تعرف انك انت تعرف انه في محل قاعد يبيع توفو معفن حتى لو ما تدري وينه بالضبط، من الريحة السيئة اللي تطغي على الشارع كله. في ريحة مخيسة بشكل غير طبيعي في المنطقة هذه. سألت وش ذي الريحة، قالوا انه حق طبق عندهم اسمه توفو المخيس، اسمه كذا التوفو المخيس المعفن. هم يقولون ريحته شينه بس طعمه حلو، ابى اجرب وبشوف. كيف اخترعت هذه الأكلة التوفو المعفن؟ خلنا أقول لكم القصة حقتها. في قديم الزمان في الصين كان في شخص الله حسيبه اسمه وانغ زيهي، وهذا الشخص جاء إلى بكين علشان يدرس ويختبر. دارت الأيام والرجال ما نجح في دراسته، فقرر قال لا أنا ماني براجع لمحافظتي إلين ما أنجح وأدرس في الاختبار حقي. خلال الفترة هذه اللي كان هو قاعد فيها في بكين وش كان يسوي؟ كان يبيع توفو للناس، توفو العادي. في يوم من الأيام شكله تحمس وشرى كمية كبيرة من التوفو علشان يبيع للناس. هذاك اليوم ما أدري الناس وش جاهم، ذاك اليوم توفو عنده ما انباع بالشكل المناسب، فرجع هو زعلان البيت. توفو كانت قطعة حق التوفو كبيرة، علشان يخزنها كان عنده صحون فخار صغيرة للحفظ، فقطع التوفو على شكل مكعبات وحطها في الفخار وراح. ثاني يوم أخذ بعض الصحون حق التوفو وراح وداها وباعها. بعد مرور 4-5 أيام التوفو اللي ما انباع وكان لسه مخزن انقلب لونه، صار أخضر وطلع منه ريحة معفنة، صار عليه بكتيريا وفيروسات وفطريات، وصار لونه أخضر وريحته معفنة مرة. فتحها وان زيهي هذا وشاف، قال الله وش ذا لونه صار أخضر، وش الريحة تعفن. ما أدري ليه هو شايف اللون الأخضر وشايف إن ريحته معفنة، قام ذاقها، قال بذوق العفن هذا اللي قاعد أشمه. الله يهديك يا وانزي. ذاق لقى طعمه والله تغير طعمه، صار طعمه أحسن من التوفو العادي مع العفن هذا. صار وش يسوي؟ يروح يبيع التوفو المعفن وسماها التوفو المعفن، وصار يبيعها للناس وبدأوا الناس يأكلونه ويتقبلونه الشيء هذا. وبعد فترة في الصين أصبح التوفو هذا التوفو المعفن يسمى بمكعبات توفو الملكية الخضراء. الله على الاسم. أنا لما كنت في هونغ كونغ جربت التوفو المعفن، والصراحة الريحة حقته شيء لا يعقل، ريحته سيئة جدا جدا جدا، والطعم حقه قريب من البيض اللي مو مطبوخ بشكل كويس. يعني البياض البيض إذا جيت تطبخه شوي وطلعته بدري يصير يعني مو مستوي ولا هو ني، في الوسط كذا. هذا التكستشر حق التوفو المعفن. Hello. I want one توفو. شريت من عندها التوفو المعفن كذا شكله، يعني ريحته شينة، مو بالدرجة اللي مرة الشينة ريحته، بس بشوف طعمه كيف. يقولون الطعم حلو بس ان الريحة مخيسة. انا حطيت عليها صوص تشيلي صوص. انا ما عجبني لا الطعم ولا عجبتني الريحة ولا عجبني اي شيء،
بس عليه إقبال كبير في الصين وهونغ كونغ. أنا بالنسبة لي الريحة جزء أساسي من الأكل، من الطبخ. إذا الطبخ ريحته كويسة راح أتقبل طعمه، إذا الريحة مي بزينة ما راح أتقبل طعمه. خلنا نجرب. يعني طعمه كأنه بروستد، بس الدجاج اللي جوا ما انطبخ زين، احس يبغى له صوص واجد عشان يزين طعمه. رقم 2 الجراد. الجراد من الأكلات الشائعة في دول كثيرة، منها من الدول العربية. عندنا في السعودية ناس يأكلون يصنعون كبسة جراد، وناس كثير يأكلون الجراد هنا في السعودية حتى عندنا. بس الشيء اللي أنا ما تخيلته والشيء اللي ما كنت متصور إنه في استراليا ناس كثير يأكلون جراد، وأنا لأول مرة في حياتي أجرب جراد في مطعم استرالي في النمسا. خلنا أقول لكم طعمه كيف. الجراد أنا ما تقبلته كشكل، بس كطعم خلنا أقول لكم طعمه كيف. الجراد المقلي لو تقفل عينك وتاكل راح تحس إنك أنت تاكل بطاطس مقلية محروقة شوي، هذا اللي راح تحس فيه. طعمه مو سيء، طعمه زين، بس لما تشوف الجراد قدامك وانت قاعد تاكله يمكن ما تتقبله، بس الناس اللي متعودين عليه الصراحة كان لذيذ، من دون مبالغة كان لذيذ الجراد. جراد بعد، هذا لحم كانجرو وهذا عندك الجراد. Like this? Or more? Okay. You're right. It is nice, right? It's very nice. It's even chewy. والله الجراد كان لذيذ، كان لذيذ، ما توقعته زي كذا، يعني كأنه بطاطس مقلي. لذيذ والله، كان بطاطس مو أي بطاطس مقلي، كان بطاطس مقلي لذيذ. رقم 3 وهو حلا، وهو طبق اسمه تاوك جوسو، وأنا أكلته في تركيا، وهو عبارة عن حلا مكون من صدر الدجاج. كيف تجي ما تركب الراس، يعني تحس ان الدجاج دائما ينوكل برجر ولا ينوكل مع الدجاج مع رز ولا ينوكل كشيء مالح، بس كونك تاخذ الصدر الدجاج وتحطه كحلا هذا شيء غريب بالنسبة لي، كان غريب جدا جدا جدا. Let me have. Tastes very good. Do you like it? Yeah. Is it chicken? Yes. No way. It's true. Really? Chicken. دجاج؟ Chicken dessert. حلا دجاج. أنا ماني مستوعب إنه شيء يكون مكوناته حلا صدر دجاج يكون بهالحلاوة هذه واللذة ذي، لذيذ مرة. بس هذه وراها قصة. في العصور العثمانية كانوا الأطفال لما يعندون ما يبغون يشربون حليب بالشكل الكافي، ولا ما يبغون يأكلون بروتين زي الدجاج ولا لحم، كانوا الأمهات وش يسوون؟ يطحنون صدور الدجاج ويحطونه مع حليب ويمكن سكر ونكهات زي الفانيلا ويقدمونها للأطفال، وكانوا الأطفال يتلذذون ويأكلونها على أساس إنه حلا. هو أساسا حلا، بس إنه في صدر دجاج وفي حليب، كمية بروتين قوية في هذا الطبق. للأمانة الطعم كان خرافي، والله ما بالغ لما أقول يمكن من التوب 10 أفضل حلويات أكلتها في حياتي هو هذا الحلا. ما ألوم البزارين حقين العثمانيين كانوا يأكلون حلا وصايرين جثث. إذا صار لك إنك تروح تركيا ولا شيء، خلهم يعطونك هذا الطبق اللي اسمه تاوك جوسو. على فكرة تراهم يصلحون في الطبق أوكي، وما يحطون صدر الدجاج، صايرين مطلعين إصدار جديد من دون صدر الدجاج، يحطون معاه زي البيكنج باودر والأشياء هذه. لا اطلب الأصلي مع صدر الدجاج. الحين لما تدور في الإنترنت بتلقى تاوك جوسو. غيرت ملابسي، طاح لي قهوة قبل شوي، في أحد صكني عين القهوة شكله. نتكلم عن رقم 4 اللي هو رائحة الجحيم وطعم الجنة. أكيد إذا كنت سامع هالمصطلح هذا أكيد راح يجي في بالك الشيء اللي أنا قاعد أتكلم عنه، اللي هي فاكهة الدوريان. هذه من الفواكه اللي عليها اختلاف كبير بين العلماء.
البعض يحبها مرة، زي 2-3 من اخوياي يحبونها مرة، والبعض يكرهها مرة وما يتقبلها لسبب ريحتها النفاثة. لا ننسى ان دوريان ترى الاسم الثاني له اللي هو King of Fruits، يعني ملك الفواكه، فهالاسم هذا ترى ما جاء من فراغ. وللمعلومية الدوريان له فوائد كثيرة كفاكهة، له فوائد كثيرة جدا، بس أغلب الفوائد تقدر تأخذها من أشياء ثانية، يعني من غير ما أنك أنت تروح عبر جحيم الرائحة السيئة. أنا جربت الدوريان في ماكاو، ولولا هالصينية هذه غصبتني إني آكل دوريان كان ما قدرت إني أنا أكمل الدوريان كامل. صراحة الريحة شيء لا يتقبله عقل أو منطق. تدري إن الفاكهة هذه يمنعون إنهم يدخلونها لبعض الفنادق علشان الرائحة النفاثة حقتها، رائحتها قريبة من رائحة المجاري. الله يعزكم، الناس اللي يأكلونها يقولون إنها هي تتقبل طعمها من المرة الثانية والثالثة، تبدأ تحب الفاكهة هذه، تتعود على الريحة بالعربي. مرة رخيصة من جوا. رخيص طعمه مرة. تبيني أكلها كاملة تقول؟ واو فيري جود عشان عيونك والله لا كلها. خلتني غصب عني. خياس، حتى طعمه خياس، ريحته خياس، وخلتني غصب اكله. كنت بخلي نصه في الوسط، مسوي نفسي ذكي باكل نصه. جت لا تقول لا لازم تاكل، وقعدت تطلع لي اياها بالملعقه، بس ريحتي احس كذا ريحتي صايره مخيسه. رقم 5، وهذا الشيء انا جربته ايضا في تركيا، اللي هي عصير المخلل. هذا الشيء اللي انا ما تخيلت انه في ناس تدفع فلوس علشان تروح تشرب عصير مخلل، يعني شيء غريب صراحه. انا اعرف الناس ياكلون المخلل اكل، بس اني انا اروح واشرب عصير مخلل، اللي هي المويه اللي لما تحط المخلل وتحط معاها الخل، اللي هي المويه المخففه حقت المخلل. هالشيء هذا انا استغربت كثير كيف الناس يشربون المخلل، بس انه طعمه عادي كان صراحه. الخل فيه، احنا نرمي الخل بالعاده، في ناس يشربون الخل هذا ويعتبرونه نوع من انواع العصيرات. وبس هذه القائمة ال5 أكلات الغريبة اللي جربتها لأول مرة في حياتي في حلقاتي السابقة في اليوتيوب. إذا عجبكم المحتوى هذا، هالنوع من المحتوى بنسوي منه كثير، خصوصا إن الرحلات ممنوعة، فراح بحاول إني بصور هنا في السعودية، وأحاول إني أصور محتوى من هالمحتويات هذه. وعلى فكرة إذا أنت كنت متابعني إلى هذه النقطة، فأتوقع إنه بيعجبك محتوى القناة حقتي، فاشترك إذا ما كنت مشترك في القناة، وبإذن الله نشوفكم على خير في فيديو قريب في المستقبل. مع السلامة.